get wings to fly. Oh, I'm alive. When you call on me, when I hear you breathe, I get wings to fly. I feel that I'm alive. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أحمد ممدوح، خريج قسم هندسة طيران 2011. هنتكلم شوية عن اليو دي سي، الجمعية العلمية في قسم هندسة طيران، إيه هي وإيه أهدافها. الجمعية العلمية في قسم الطيران يو دي سي اختصار Unmanned Aerial Vehicles Development Center، مركز تطوير الطائرات بدون طيار. المركز ده نشأ في 2009، يعني تقريبا من 3 سنين أو 4 سنين. كان هدفنا في البداية إن احنا نعمل نادي أو جمعية علمية في القسم يعوض الجزء العملي لنقص الطلبة في كل السنين بتاخد نظري وكده، ما فيش الجزء العملي، ما بتعملش حاجة بإيديها، ما تعرفش يعني ايه طيارة بتتعمل، اجزاء الطياره ازاي الطياره بتطير، ان هي تجرب حاجه بايديها. فكان ده هدفنا في البدايه. احنا النهارده كنا في نهائي الار سي كومبيتيشن دي كان مجموعه من الفرق، كل تيم بيضم ناس من اولى ومن ثانيه ومن ثالثه. هدفهم ان هم يصمموا طياره راديو كنترول لاسلكي، هم اللي يصمموها نفسهم، هم اللي يصنعوها وحد بيجي يطيرها لهم. تمام، اللي هو انا كنت بطير النهارده. اللي كسب، التيم اللي كسب هو كان الكرايتيريا ان اولا الديزاين يكون هو احسن ديزاين، تاني حاجه التصنيع، جودة التصنيع، ثالث حاجة جودة التطير، الطيارة بتطير كويس ولا لأ، ستيبل، ثابتة مستقرة في الهواء ولا مش مظبوطة. دول الثلاث معايير اللي احنا قيمنا على أساسهم وطلعنا الفريق الفايز. الرحمن الرحيم. مصطفى محرم، اكزيكتيف مانجر يو دي سي. النهارده كان يوم الاير شو بتاع الكومبيتيشن، وكان فيه شويه اير شوز صغيرين للطياره 3 دي بتاعت باشمهندس احمد ممدوح. النهارده الحمد لله كان يوم جميل، الناس استمتعت بالرغم من ان في طيارات وقعت وكده، بس الناس تعبت وعملت مجهود، وده اللي عوض عنهم خير. يعني احنا اتعلمنا كتير من النهارده، اتبسطنا كتير. احسن حاجه في الموضوع ان الناس عرفت بعضها اكتر. يعني نتوقع ان اليو دي سي السنه دي ان شاء الله يعني هنبدا بروجرامز جديده. يعني انتظرونا يعني يوم 15/8 يعني هيكون عندنا مشاريع جديده. كل اللي بنطلبه منكم الدعم. احنا مش معروفين شويه، ان احنا لازم نشير المعلومات مع بعض ونعلم بعض. بصراحة فيجن كان ناس اصحابنا يعني، وكان يعني من الناس اول ناس طلبت دعمنا، يعني كانوا قالوا لنا احنا جايين ودعمونا ده كمان، ووقفوا في صفنا كتير قوي، فاحنا بنشكرهم قوي. والتيم يعني اللي جه وصور وغطى الحدث يعني، فشكرا جزيلا ليهم يعني، وبتمنى يعني ان احنا نكمل يعني كوبريشن مع بعض ان شاء الله. شكرا.